Bonjour à toutes et à tous, chers élèves, heureuse de vous voir. Vous me manquez beaucoup, heureuse de vous rencontrer de nouveau, bien sûr, dans une nouvelle vidéo, La boîte à merveilles, chapitre 4, qui s'inscrit bien sûr dans votre roman autobiographique de notre écrivain très connu, Ahmed Sfraoui. أعزائي وأحبائي التلاميذ اشتقت إليكم. في هذا الفيديو غنقدم لكم بيان سور لا سويت، الجزء الرابع من رواية علبة العجائب للكاتب المغربي المعروف أحمد الصفراوي. Et vous allez vous demander غتسألوا تقولوا pourquoi Malika Français Online دارت لنا هذا الباك جراوند ديال les enfants qui jouent qui s'amusent qui profitent du printemps qui profitent d'une belle journée. يعني أن عطاتنا واحد الباك جراوند، واحد المينياتور اللي هي فيها أطفال كيلعبوا كيتمتعوا بالشمس ولي زوازو، tout simplement parce que le chapitre 4 لأن الجزء الرابع في الرواية كوانسيد كيطابق لنا مع فصل الربيع، لأن الرواية لا بغيتو ديرو سيتواسيون دو باساج راها مقسمة الفصول. On a commencé avec l'hiver mais maintenant chapitre 4 c'est le printemps. إلا جاكم شي نص فيه الربيع عرفوا بأنكم راكم exactement في chapitre 4. Donc على بركة الله on va commencer notre étude, mais avant d'aller plus loin كنذكركم comme rappel n'hésitez pas à s'abonner dans ma chaîne، شاركوا معايا في القناة للدعم ولتوصلوا بأي جديد ديال لي فيديو إن شاء الله. Donc le chapitre 4 هو sous forme de questionnaire question-réponse، لأن comme j'ai dit dans les vidéos précédentes أن les évaluations في البروميير سيمستر كتكون عبارة عن سؤال جواب، وهي ماذا بينا pourquoi pas on s'évalue، يعني أن نمتحنوا روسنا ولما لا. On va entrer directement dans les questions، غندخلوا مباشرة إلى الأسئلة. De quelle saison s'agit-il؟ إذن أش من فصل كنتحدثوا عليه؟ Du printemps نتحدث عن فصل الربيع. Chez qui لالا زبيدة et son fils étaient-ils invités؟ عاد من كانت لالا زبيدة والابن ديالها سيدي محمد معروضين. Chez لالا عيشة كانوا معروضين عند لالا عيشة، ولالا عيشة c'est une ancienne voisine et l'amie intime de لالا زبيدة، هي صديقة قديمة ومقربة للالا زبيدة. Comment le narrateur appela-t-il les divers gâteaux que sa mère prépara pour لالا عيشة؟ اش كان سيدي محمد اللي هو لو ناراتور كيسمي دوك لي غاتو الحلويات اللي الام ديالو كانت توجدهم لالا عيشة؟ لي دوسور الا بغينا ناخذ واحد لادجيكتيف من هنا من هذا لو مو كنقولوا دوس يعني لين رطب، يعني ان حلويات هشه كنقولوا شيشه بالدارجه. كو غابروش لالا عيشه زبيده، يعني لالا عيشه كان عندها مآخذ لالا زبيده، ما هي؟ سي فول ديبونس، ان قالت لها كتصرفي بزاف، ان عندها تبدر الفلوس بزاف. او ابيتي لالا عيشه، اين تقطن لالا عيشه؟ ازنقت الحجامه. Par quel mot le narrateur qualifia-t-il l'intérieur de la maison de لالا عيشه؟ يعني لو ناراتور اللي هو سيدي محمد كان كيوصف البيت ديال لالا عيشه من الداخل، اش من كلمه اللي وصف بها المنزل ديال لالا عيشه؟ لو كونفور. Vous savez c'est quoi le confort؟ هو الراحه. Qui d'après le narrateur parlait peu et priait beaucoup؟ بالنسبه لسيدي محمد واحد الشخص كان يصلي بزاف ويطلب بزاف وما كيهضرش بزاف. son père هو اللي هو السي عبد السلام، والسي عبد السلام معروفه لي كاليتي ديالو سي ان نوم كالم تري كالم بونسيف، يعني واحد السيد اللي هو هادئ وكيفكر. il ne parle pas beaucoup ما كيهضرش بزاف، سي ان نوم تري كرويون انه كان كيصلي tout le temps. qui d'après le narrateur parlait trop et ne priait pas assez؟ شكون في رأي سيدي محمد اللي كان كيهضر بزاف وما كيصليش بزاف؟ sa mère c'est tout à fait le contraire، يعني العكس تماما بالنسبة للأب ديالو اللي هي لالا زبيدة، وكانت اون فام بافاردوز، واحد المرأة ترتارة
كانت il parle trop يعني كتحدث بزاف. Comment le narrateur trouvait-il son père؟ كيفاش سيدي محمد كان كيوجد الاب ديالو؟ très beau جميل جدا. وهذا عادي ان الطفل كان عنده 6 سنين انه متشبت بالاب ديالو، كان مقرب ليه لان كان كيعاملو بلطف. Quel âge avait la mère du narrateur؟ Quel âge avait la mère du narrateur؟ يعني ما هو السن، يعني العمر ديال لاله زبيده. 22 ans. 22 ans كانت عندها 22 عام. ça veut dire c'est une femme très jeune. Comment le narrateur trouvait-il sa mère؟ كيفاش سيدي محمد كان كيشوف الأم ديالو؟ amusante et gaie يعني أنها واحد المرأة مرحة مستمتعة. avec qui le narrateur joua-t-il à la mariée؟ يعني سيدي محمد كان كيلعب دوك اللعب ديال الأطفال مع من كان كيلعبهم؟ avec les enfants de la maison de لاله عيشه، يعني انه كان كيلعب مع الاطفال اللي كيسكنوا في الدار اللي ساكنه فيها لاله عيشه، لان قلنا كوم الباك جراوند ورات بان سيدي محمد ملي مشاو قاموا بهذيك الزياره استمتع باللعب مع الاطفال. par quoi finit le jeu des enfants؟ يعني هذاك اللعب ديال الاطفال باش انتهى؟ par une dispute. عادي ان الاطفال كيبداو بالمرح ولكن ما كيتفارقوا بالخصومه، يعني هذا خدا اللعبه لهذا، هذا خدا اللعبه لهذا. دونك لو جو سو تيرمين بار ان ديسبوت اللي هي خصومه. quel aspect de Rahma et de Fatma était exposé par لاله زبيده؟ يعني بالنسبه للاله رحمه ولا فاطمه كانوا معرضات لواحد النظره من طرف لاله زبيده. ما هي؟ leur beauté يعني أن كانوا هاد النساء بجوج جميلات جدا. à quoi le narrateur compara-t-il la شوافة؟ سيدي محمد كان كيقارن الشوافة وكان كيعطيها واحد الوصف باش شبهها. à une lionne يعني شبهها كاللبؤة، اللبؤة اللي هي لا فمال، الأنثى ديال الأسد. كي مولاي العربي؟ شكون هو أو من هو مولاي العربي؟ c'est le mari de لاله عيشه، هو زوج لاله عيشه. que fit لاله عيشه quand elle retrouva زبيده après le conciliabule avec son mari؟ يعني لاله عيشه كان وقع لها واحد المشكل مع راجلها، اذا اشنو غادا دير؟ il se met à pleurer يعني كأي مرأة الدموع هو الحل ديالها، دونك بدات تبكي. que fit لاله زبيده après le déjeuner du vendredi؟ لاله زبيده كانت عندها واحد الطقوس من بعد الغداء ديال الجمعه، واللي قلنا هو هاد لا جورني دو فندردي سيتي كوم اون فيت ريليجيوز شي لي ماروكان شي جو بونس شي تو لي زاراب، ان اليوم الجمعه هو عيد ديني كتجتمع فيه العائله لا فامي سو ريونيس. il raconta à son mari les tristes événements d'hier. أن لاله زبيدة c'est une femme bavardeuse ما كتوقفش على الترترة، دونك بدات كتعاود كاع الأحداث اللي كتوقع في الغياب ديال لابسونس دو مولاي عبد السلام، ملي كيجي كتعاود ليه كاع الأحداث اللي وقعت من موراه. كي عبد القادر؟ شكون هو عبد القادر؟ لاسوسيي دو مولاي العربي، هو شريك مولاي العربي. كياسك عبد القادر اتيل نيي؟ كياسك عبد القادر اتيل نيي؟ السي عبد القادر انكر واحد الشيء على مولاي العربي، ما هو؟ avoir contracté une dette à مولاي العربي، لان السي عبد القادر ومولاي العربي كانوا شركاء، ولكن دخل ما عطات حتى ريال، مي غادي يدعي في المحكمه وغيقول لهم بان عطيته واحد الكابيتال ودابا كنطالب باش نسترجعوا، وغادي يحلف في المحكمه، وكم سا مولاي العربي لي اوبليجي دو رومبورسي، انه غادي يضطر يعطي واحد القسط ديال راس المال لهذاك السيد الشريك ديالو ولو انه ما دافع حتى ريال. كياسك عبد القادر اتيل بريتوندو؟ يعني السي عبد القادر في المحكمه
il a prétendu ça veut dire أنه افترى بشي حوايج اللي ما كاينينش ما هما. avoir versé la moitié du capital de l'affaire de مولاي العربي كما قلت قال لهم في المحكمة بأننا عطيتو النص ديال رأس المال ديال الورشة ديالو. qui était le verdict des experts يعني أشنو هو كان الحكم ديال الحكام أو ديال القاضي. ils se sont prononcés en faveur de عبد القادر تيقوه malheureusement للأسف تيقوه والحكم كان في الصالح ديالو. comment le narrateur qualifia-t-il زينب؟ سيدي محمد وزينب هما بجوج أطفال. زينب كانت بلو غروند كو سيدي محمد دون عناي كانت فايته بعام. مي إلا ديتست كان كيكرهها وكان كيعتبرها سي دو ميبري الغصون دو ميبري كان كيحتقرها. وكبالنسبة ليه كانت كوم اون بات يعني كحيوان ما كانش كيبغيها. كو بوفي بيرميتر لا بواط ا ميرفاي او ناراتور؟ هذا سؤال مهم وراه كيتعطى بزاف هذا السؤال في دوك لي كيسيون دو البوين دو فيو. يعني اش كانت هذيك علبة العجائب شنو هو الدور ديالها بالنسبة للطفل؟ اش كانت كتعطيه وشنو هو الدور اللي كانت كتلعبو؟ de s'évader du monde réel يعني la boîte à merveille elle aide سيدي محمد à s'enfuir انه كيهرب من عالم الواقع اللي هو عالم ديال لي زادولت عالم الراشدين وعالم كله عامل مشاكل لو موند ايماجينير لو موند دي فانتازي يعني شي حاجه خياليه شي حاجه فانتاستيك رائعه. اذا البواطه ديالو كانت كوم ان امي افيك لي بيان سور لي جو لي جوي كيل كونتيان يعني بالنسبه لدوك اللعاب البساط اللي كانوا فيها اللي هما كانوا الاصدقاء ديال سيدي محمد. Chers élèves, je pense que c'est suffisant pour les questions du chapitre 4 parce qu'il n'y a pas beaucoup de choses dans le chapitre, mais j'espère que vous avez bien saisi ces questions. À bientôt et au revoir dans une autre vidéo, Inch'Allah.